المفرزه بسرعه، يلا يلا بسرعة بسرعه. موستنج ازرق اللون، بسرعه. واضح، ارسل. حاليا بالاتجاه. طيب اخي، راح نتخذ فيه اجراءات قانونية، بارك الله فيك. شباب، شكلوا مفرزه بسرعه، يلا يلا بسرعة بسرعه. موستنج ازرق اللون، بسرعه. السلام عليكم، الله يساعدك، شلونك؟ يساعدك عمو. ليش ما شاد حزام؟ والله. نسيت. نسيت. سيارتك محرك 6 مو؟ اي حبيبي. دوس لها بنزين، تكفى لها. الرون قافل حد الكل. ها؟ الرون قافل حد الكل. بعد بعد كفخ لها. هاي بيها مضخم صوت مو؟ اي حبيبي. تمام. ليش انت مشتريها بلادي لو شلون؟ لو انت مخليها لو هي بيها كانت شلون؟ والله اشتريتها كان بيها يعني. ليش ما تدخل المضخم هذا؟ والله ان شاء الله وخر. ان شاء الله توخرها. إن شاء الله. ورا ما احنا نتخذ بك اجراءات قانونية توخرها ما يصير. عليه تاخذ اجراءات قانونية بحقك. تعال مفوض عماد. تعال. اصعد وياه. يلا هذا صاحبك خليه ينزل. خليه ينزل صاحبك، يلا اصعد وياه. وجه بي للحجز.